حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. بالنسبه للفيديو تاع اليوم غادي نديروا واحد الحلوه د اللوز بارده بدون فرن، ما كطيبش في الفرن، كتجي لذيذه رائعه، شهوه منها، وكتجي في المنظر خطيره. اللي كيشوفها كيقول راكو تعذبتوا في العمل ديالها، ولكن هي فريمون سهله وبنينه. بالنسبه للمقادير تاع هاد الوصفه شنو غادي نحتاجو؟ غادي نحتاج 400 غرام ديال اللوز. هنا ما راهش مطحون بزاف لان مازال غادي نطحنو، مع 150 غرام ديال السكر. هنا تقدروا تنقصوا الكميه، يعني ديروا غير 200 غرام ديال اللوز وديروا 80 غرام ديال السكر، لان اصلا غادي نستعملوا مع حويجات حلوين، فلا داعي باش نكثروا السكر. بلاصه اللوز تقدروا ديروا الكوك وتقدروا ديروا القوقاو، يعني كيبقى اختياري باش تولي اقتصاديه. تقدروا ديروا بلاصتها القوقاو ولا الكوك، يعني كيبقى داكشي اختياري. غادي نحتاج ملعقه كبيره ديال الزبده، ونحتاج لا كونفيتور باش نجمع بها هاد العجينه وباش تعطيني الرطوبيه كذلك، ونحتاج نكهه اللوز. هنا بالنسبه لكم الا بغيتوش تستعملوا نكهه اللوز تقدروا ديروا الفاني، ما بغيتوش تستعملوا نكهه الفاني استعملوا ماء الزهر. غير شنو هو من ديروا ماء الزهر لان غادي ينفخ لكم العجينه، فكديروا غير ملعقه كبيره من لا كونفيتور، وعاد تجمعوا العجينه ديالكم بماء الزهر. اذا غادي ناخذ اللوز ديالي ونضيف له السكر، وغادي نديرو يتطحن مزيان مزيان حتى كيولي بحال العجينه في الطحانه الكهربائيه. من بعد غادي نضيف له لا كونفيتور والزبده والنكهه. عجينه اللوز ها هي، من بعد ما طحنتها مزيان، ماشي ضروري انكم تطحنوها مزيان مزيان، يعني مهم انها تولي تشد هكا بلا كونفيتور، كتجي رائعه. حتى النكهه اللي درت لها ديال اللوز كتجي بها لذيذه. هنا حبيباتي عندي 400 غرام ديال البسكوي مطحون، قسمته على جوج، درت 200 غرام 200 غرام باش كل واحد ندير له النكهه بوحدو. هذا غادي ندير له نكهه البندق مع الكريم كراميل اولا نسلي كراميل، وهذا غادي ندير له نكهه الفاني مع نسلي اولا الحليب المركز المحلى. اذا غادي ندير ملعقه ملعقه، نبقى نخلط حتى كيرجع ليا بحال العجينه. اذا غادي نجيب واحد الملعقه وغادي ندير هاد الكراميل ديالي هنا، وغادي نخلطها مزيان مزيان بحال هكا، وغادي ندير الفانيلا اولا نكهه البندق. انا اختاريت النكهات وانتم كديروا النكهه اللي كتعجبكم كديروها، ماشي ضروري تتبعوني انا شنو تندير. غادي ندير، انا يعجبني النكهه تاع البندق، والبندق يعجبني، فغادي ندير النكهه ديالو، وانتم كديروا اللي بغيتوا. اذا غادي نعجن هادشي كامل ونرجع لكم. اذا حبيباتي انا بديت نخدم قبلكم، كنت نصور ومشات لا فيديو، مهم ماشي مشكل. اذا بالنسبه للعجينه البيضاء هنايا هي اللي درت فيها الكاطو ونسلي حليب المركز المحلى ونكهه الفاني. اما بالنسبه لهذه هي اللي درت فيها نكهه البندق ونسلي كراميل، وزدت فيها شوكولاته غبره باش كتجي مختلفه في اللون على هذه اللي كتكون مارون، هذه كتجي سوداء. شفتوا زدت فيها غير الشوكولاته غبره، الشوكولاته الاسود جات رائعه، وحتى البنه لذيذه بزاف. اذا غادي نبداو بهذه نوريكم الطريقه. هنا راني كما كتشوفوا درت حرابل انواع مختلفه، غادي نوريكم انا الطريقه وانتم كتفنوا كيف ما بغيتوا. اذا غادي نشد هاد العجينه بحال هكا ونديرها بحال هكا بيديا، فوالا. اذا غادي نديرها طويله كامله وعاد نقسمها بحال هكا بهاد الطريقه هذه. من بعد غادي نشد الدلاك، غادي نحاول نقادها مزيان مزيان على هذا الشكل. انا غادي نوريكم الطريقه والاشكال كديروا اللي بغيتوا، يعني هذه طريقه من اسهل ما يكون، وانتم كديروا الاشكال كيف ما كانوا وكيف ما بغيتوا. هنا عندي العجينه د اللوز ديالي، ها هي قلت لكم تقدروا تبدلوها بالقوقاو. القوقاو بطبيعه الحال كتحمروه مزيان كتطحنوه، عاد كتستعملوه، ما غاديش تستعملوه خضر، ماشي بحال اللوز ما حمرناش، غير قشرناه فقط.
غادي نشدو بحال هكا ونبقى ندير حرابل على حسب الطول ديال العجينه اللي عندي هنايا. هاد العجينه ديال الكاطو كتجي رائعه. شفتوا هاد الوصفات اللي كدار في الثلاجه، هذه كديريها في الثلاجه ملي كتبغي تقدميها كتجي رائعه، لا في البنه ولا في المذاق ولا في النكهات بهذه الطريقه. وغادي نجيب الورق بحال هكا او الفيلم اليمونتير، غادي نحاول انني نشدو معاه مزيان وغادي ندور غير بشويه لان العجينه راها رطبه وبالتالي كتجي شويه صعيبه انكم تكوروه. صافي وتنبدا كنحربلها بحال هكا باش نقادها شويه وصافي. فوالا شفتوا معايا، غادي نحلها باش تشوفوا. فوالا بهذه الطريقه. هذه غادي نقسمها على جوج باش ما تجينيش طويله بزاف. فوالا اذا غادي نحيد هذا الجزء الاول بهذه الطريقه وغادي نجيب هذا الجزء غادي نلويه. اذا هاد الحرابل غادي يمشيو للثلاجه اولا الكونجيلاتور باش يبردوا مزيان مزيان ويجيونا ملي نجيو نقطعوهم يجيونا مزيانين. هذا الاول، هذا شكل غنديرو على جنب. فوالا وغادي نمشي للشكل الثاني. انا كنت مقطعه هادو وجدتهم باش يجيوني ساهل في العمل. نمشيو للشكل الثاني بحال هكا بهذه الطريقه هذه. اذا نتوما حاولوا عليه راه رطب. غادي ندير له هنا اللوز مهرمش. فوالا بهذه الطريقه وغادي نلويه مزيان في هذا اللوز حتى كيلصق كاملو عليه بهذه الطريقه هذه. اذا بهذه الطريقه هذه دابا غادي نجمعها. هذا غادي يكون شكل اخر، يعني كنتفنوا في الديكور باش كيجيو الاشكال مختلفه. غادي نلويه فوالا وغادي نجمعو منا ومنا ونديرو في البلاطو حتى البلاتي وندخلهم للثلاجه. تنكمل وندخل كلشي للثلاجه باش يجمدوا ليا ويجيوني ساهلين في التقطيع. غادي نمشيو دابا للعجينه البيضاء. اذا نفس الطريقه اللي درتها العجينه السوداء غادي نديرها حتى العجينه البيضاء. كنشد هكا العجينه ديال الكاطو بحال هكا بيديا تنسرحها. شوفوا غير جوج ديال الحشوات، يعني حشو ديال اللوز وحشو ديال الكاطو مطحون. غادي تشوفوا الاشكال اللي غادي نخرجوا منهم، اشكال رائعه وكيجيو لذاذ ويعني بدون فرن بدون اي حاجه. فوالا بحال هكا نفس الطريقه غادي نحاول انني نسرح بالمدلك بهذه الطريقه هذه. غادي نشد الحربوش ديال اللوز نديرو هكا في الوسط، نحاول انني نجيبو معاه نيشان ونلوي. شفتوا هذه كتجي عاود مختلفه في اللون بهذه الطريقه هذه. شفتوا معايا، كنحاول اني نوريكم قبل ما نسدها. فوالا صافي دابا غادي نسدها. نديرو حربول اخر بنفس الطريقه. اذا غادي نديرو نرجع لكم باش نوريكم شنو غندير فيه. فوالا صافي. اذا وجدت واحد اخر ها هو هنا. سواء كديروا لا فيرميسال بالالوان ولا اي نوع من الحلويات الصغار الا بغيتو، اولا كديروا شوكولا. بما انه انا ما درتش اليوم كاع الالوان غادي ندير الفيرميسال شوكولا وغادي نخلطها اولا غادي نلويها على هاد بهذه الطريقه هذه ونخليها كتلصق فيه مزيان على هذا الشكل هذا. يعني غادي نغطيو هاد الحربوش، نقدروا نقولوا حربوش كامل بهذه الطريقه هذه. فوالا باش كيجي المنظر مختلف. اذا انا غادي نلويه بهذه الطريقه وتا هو كنديرو في الثلاجه وكيبقى
لا ديكوراسيون على حساب كل واحد شنو كيدير. اذا شوفوا الكميه اللي درتها قليله ودرت لي بزاف، وعاد باقي لي واحد شويه د الكاطو وباقي لي واحد الحربوش اخر غادي نصايبو. اذا حبيباتي ها هما واجدين. اذا الكميه دارت لي الخير والبركه. غادي نديرهم في الكونجيلاتور ونخليهم حتى كيشدوا راسهم مزيان وكيجمدوا، عاد كنخرجهم وكنبدا نقطع فيهم نديرهم في الكويغطات ونديكورهم. الا بغيت نزيد لهم شي حاجه كنزيدها لهم. اذا حبيباتي الحلوه ديالنا هي جمدات، خرجتها من الكونجيلاتور. دابا غادي نحاول نقطعها هنا موجده الكويغطات الالوان اللي بغيتو الاشكال اللي بغيتو باش نحطوهم فيهم، وغادي نبدا تنقطع الحلوه ديالي بهذه الطريقه هذه. شفتوا راه الكميه عطات كميه كبيره وان شاء الله غادي تعطينا الكميه وافره ان شاء الله. اول حاجه غادي نديرها غادي نقطع هاد الجناب بحال هكا، شوفوا من الداخل كي كتجي دايره. هذا بطبيعه الحال ما كنرميوهش كناكلوه. وغادي نبدا تنقطع بحال هكا اشكال. فوالا هنا كنحاول انني نديرهم متقيسين بعض الشيء. فوالا بهذه الطريقه هذه. هنا الاشكال كيبقاو اختياري، يعني كل واحد كيدير الاشكال اللي بغا. انا كنوريكم وانتم ان شاء الله ديروا اللي بغيتو بهذه الطريقه هذه. شفتوا معايا؟ اذا غادي نهز لكم وحده شوفوها من الداخل كي كتجي دايره، كتجي رائعه. وكنشدوهم بحال هكا في الكويغطات. هنا غنشوف واش البيضاء ولا فوالا واش نديروها في البيضاء ولا نديروها في المارون، شنو بان لكم. المهم فوالا البنات هذا هو الشكل الاول تاعنا. اذا هنا جبت الاخرى اللي درناها بلا فيرميسال. غادي دائما نحيدو هاد الجنب ديالها بهذه الطريقه، وغادي نقطعها هكا بحال المربعات صغيورين. فوالا يعني كنحاول انني ننوع كل وحده كنديرها بطريقه خاصه. غادي نشوفوها من الداخل، شوفوا من الداخل كي كتجي. وغادي نديرها في الكويغطات بحال هكا. اذا هذا هو الشكل الثاني ديالنا، حتى هو كيجي خطير وجميل. غنمشيو نديرو دابا نكمل انا منه ونديرو الشكل الثالث. الان غادي نديرو الشكل الثالث. اذا كنحاول البنات نوريكم هاد الاشكال واحد مر واحد باش ما تخربقوش، و ميم طون يعني انا كنعطي غير واحد الفكره وانتم كيبقى لكم الاختيار لا في الاشكال ولا في التزيين. فوالا البنات غادي نحلها مزيان بهذه الطريقه هذه. نمسح الموس ديالي واحد شويه وغادي نجي نقطع. هذه ما غاديش ندير واحد بهذه الطريقه هذه. غادي نقطعها بحال هكا. كنحاولوا اننا نديروا داكشي متساوي. والاخيره شوفوا كي كتجي عاود هذه من الداخل كتجي خطيره. هذه غادي نديروا لها الشوكولا من الفوق. اذا من قطعت الكميه كامله دابا غادي نجيب الشوكولاته بحال هكا وغادي نبدا تندوز عليها بهذه الطريقه هذه. هي من جايه هذا الماغون خفيف غادي ندير الشوكولا سوداء. وبالنسبه لهذاك اللي كيجي ماغون فونسي غادي ندير له الشوكولا البيضاء بطبيعه الحال. شفتوا معايا البنات كيغير المنظر تماما. فوالا وكنخليها تبرد ونديرها في الكويغطات.
اذا الشوكولا فيسا كتشد راسها لان هادو ديجا باردين. فوالا هذا هو الشكل ديالها. شتو؟ اذا حويجات بساط. انا مبغيتش كاع ما بغيتش نعقد عليكم الديكور ونقول لكم ديروا، لان تقدروا ديروا هنا واحد الحبيبات ديال الكركاع، تقدروا ديروا فوقها حبيبات تاع لي فروي كونفي كيعطيو اللون. يعني كيبقى داكشي اختياري لكل واحد وشنو تيعجبو. انا ما بغيتش نكثر عليكم كثره الحوايج، بغيت نخليكم يعني نتوما ديروا الديكورات، وبغيت ندير لكم ديكورات سامبل باش تعرفوا بان هاد الحلوه كتجيب بابسط الحوايج كتجي رائعه. بالنسبه لهاد الشوكولات اللي شاطت ما كنرميوهاش البنات، راها عاد يعني يقدروا نستعملوها، هي راه مازال ما جمدات. غادي نخليوها غير تشد راسها وغادي نجمعها وغادي نديرها في ديك الشوكولا اللي ذوبتها باش درت الخطوط. غادي نديرها نخليها في هاد الشكيره ديالها، نديرها هنا ملي تنحتاجها كنسد عليها، وملي كنحتاجها كنديرها في البول وكنديرها تذوب. كتذوب مخيره الا ما كانش فيها الماء، مهم ما يكونش قيسها الماء فقط. اذا ما كنرميوش هاد الشوكولا، كنجمعوها كنحطوها في شي شكيره اولا بباطه اولا اللي بغيتو، وكتحتفظوا بها ومن بعد كتذوبوها. ما معناش الضياع، لا للضياع. اذا اخيرا الشكل الاخير هو اللي درناه بالكاطو الاسود. اذا ها هو معايا عفوا. غادي نقطعو فوالا. وكما كنقول لكم دائما التقطيع كيبقى اختياري، كتقطعوا كيف ما بغيتو. فوالا غير حاولوا انكم تجيبوا الحبات يعني متساوي، ماشي مشكل الا كانت شويه صغيره ولا شويه كبيره، ماشي مشكل، المهم ما تجيش معيقه وصافي. فوالا نشوفوا الشكل ديالها، شفتوا كي كتجي دايره. وغادي نبدا ندير عاود الثانيه حتى كنكملهم كاملين، وهذه غادي ندير فوقها خطوط من الشوكولا البيضاء. ودابا غادي نديروا الشوكولا البيضاء نفس الطريقه اللي درناها للسوداء، غادي نديروها لهذه. كنبقاو غاديين هكا بخطوط، وهنا كيبقى لكم الاختيار في الديكور. انا كتعجبني هذه الطريقه. وشتو واخا تقريبا نفس التقنيه كيجيو الاشكال كل وحده مختلفه على الاخرى. فوالا وهاد الخطوط شتو كتغير الشكل ديال الحلوه ديالنا تماما، كتجي عجيبه وزوينه. فوالا البنات هنا اللي ما فيهاش بزاف كنديروا لها. فوالا حبيباتي غادي نخليه يبرد ونديرو في الكويغطات. من بعد نشد راس واحد شويه نجيب الكويغطات ديالي وتنبدا تنحط. هذا هو الشكل الاخير، شتو كيجي خطير ورائع. حبيباتي الحلوه ديالنا ها هي جاهزه، كتجي راقيه رائعه وبنينه بنينه ولذيذه بزاف. عرفتوا واحد الرائحه راه كتخرج منها ديال البسكوي اللي درناه ديال اللوز، ومع ديك النكهه ديال اللوز كتجي خطيره. البنات ضروري خصكم تجربوها. حلوه بارده يعني كنحتفظوا بها في الثلاجه، في الثلاجه فقط كتبقى مده طويله، اولا في الكونجيلاتور كيف ما بغيتو. كتناوليها رائعه فريمون. زعما ما عرفتش شنو نقول لكم. طريقه سهله ما كتكلف لا فرن لا حتى شي حاجه. الديكوراسيون كديروا فيها اللي بغيتو. بالنسبه للحشوه ديال اللوز، اللي ما يبغيش يدير الحشو ديال اللوز كما قلت لكم تقدروا تعوضوه بالقوقاو اولا بالكوك. وحتى بالنسبه للحشو تقدروا ديروه في الالوان. انا درته عادي، وانتم تقدروا ديروا الحشو لداخل بالالوان احمر خضر صفر، يعني على حسب الرغبه ديالكم. انا درت لكم بسطت لكم هذه الحلوه يعني باكبر قدر ممكن، وانتم غادي تفنوا فيها كيف ما بغيتوا. اذا البنات نتمنى ان هذه الوصفه تاع اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها. الا كيعجبكم الفيديوهات ديالي ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اذا حبيباتي نهاركم مبروك.